الرحمن الرحيم. دونك هاد الكور هذا هو اللي كنا بديناه في الكلاس. غادي نحاولوا دابا ندير واحد الرابيل على كيفاش كنخدموا على هاد اللوجيسيال ديالنا اللي سميتو التيوم ديزاينر. بطبيعة الحال في لو جروب ديالكم غادي تلقاو بانني لونسيت لكم بجوج هذاك لو دوكيومون نتاع لي زيتاب ا سويفر et puis le logiciel باش تانستاليوه. دونك غادي تيليشارجي اللوجيسيال انستاليه و بطبيعة الحال غادي تخدم هاد لو تي بي هذا. بيان سور شوف الله يرضي عليكم تبعوا داك دوك لي كونسين اللي في الدوكيومون وحده بوحده باش تفهم اللوجيسيال كيفاش كيخدم وديك الساعه باش دير به لي زابليكاسيون ديالك صافي. دونك غادي نعاود ازيرو نحاول نوريكم لا ميثود كيفاش كنديروا باش نانستاليو اللوجيسيال وموراها غادي نديرو به اون بيتيت ابليكاسيون بطبيعة الحال اللي غادي تستعملوه كاملين. بطبيعة الحال هاد اللوجيسيال ديجا عندي انا انستالي. دونك كنمشيو للريشيرش كندير التيوم ديزاينر فوالا وراه انستاليتو انا ديجا كيما قلت لكم تيليشارجيتو انستاليتو. كاين واحد لو تروك اللي خصكم تميتريزيوه تعرفوه مزيان هو كيفاش دير له لو كراك كيفاش تكراكيه اولا كيفاش تخلو هذيك لا ليسونس. سون ليسونس لو لوجيسيال ما يعطيك حتى حاجه ما يعطيك الحق دير حتى حاجه. دونك اول حاجه تبعوا معايا باش تفكروا كيفاش تانستاليوه بلوتو كيفاش تكراكيه وموراها كيفاش غادي تكريي به لو بروجي ديالك. دونك اول حاجه غادي ديرها من المور فاش غادي تحل هذا. بطبيعه الحال بالنسبه لكم نتوما غادي يكون عندكم هاد لاباج هذه كامله اون نوار ما يكون فيها حتى حاجه صافي. دونك غادي نمشي هنا ها هي غادي ندير ليسانس مانجمنت فوالا راهي بطبيعة الحال راه كياخد شوية الوقت ماشي مشكل. دونك هنا كندير سيف ستاند ليسونس فايل. في الاول نتوما غادي تلقاو بان هاد لو لوجيسيال كيعطيكم واحد الميساج واحد الورنين بالاحمر يعني انه ني با اكتيفي. دونك غادي تمشي تكليك على هذا على سيف ستاند ليسونس فايل تمشي تقلب عليه اولا بلوتو دير عاد دير سيف. دونك تمشي تقلب على هذا دير عاد كليك على عاد فوالا وتمشي تقلب على لا ليسونس راه عندكم في هذاك الدوكيومون اللي عطيتكم المره اللي فات يعني في اللي عقلتوا عليه فاش غادي تيليشارجي داك الوينرار داك الدوسي وينرار غادي تدخل الكراك غادي تلقى واحد الفيشي سميتو بحال هكا ستاندالون ليسونس. اختار واحده فيهم ودير لها ودير اوكي صافي. دونك غادي يعطيكم بحال هذا الشكل هذا بمعنى انه سي بون راه اكتيفي فوالا. دونك التيم ديزاينر عطيكم هنايا اكسبيري انفينيت دونك il sera jamais expiré دابخي هاد لا ليسونس اللي حقاش بحال اللي شريتها. دونك لو ستاتيو اوكي من عطيكم هنا اوكي صافي راه لو تي بي ديالك راه مخير. شتي لا فاليداسيون هنا حتى 5 نوفمبر 2030 يعني من هنا ان شاء الله تشدوا لي ديبلوم ديالكم ويجيب الاتصال. دونك غادي نسد هذا ونمشي نتبع في لي ميثود في لا ميثود دو كرياسيون دو بروجي. دونك باش نكري ان بروجي كندخل فايل وندير نيو بروجيكت بي سي بي بروجيكت. دونك هذه ليطاب الاولى جو كري مون بروجي. بطبيعه الحال ديجا انا راني كريت واحد لو بروجي هنا. في هذا لو بروجي كنمشي كنوطع على البوطون دروا وكندير اد نيو تو بروجيكت. غادي نزيد شي حاجه جديده لهذاك البروجيكت. شنو باغي نزيد؟ خصني اول حاجه نزيدها هي لو شيما الكترونيك او لو دياغرام شيماتيك كما كنسميوه. دونك غادي ندير شيماتيك اد شيماتيك تو ماي بروجيكت. دونك نستنى هذا يفتح فوالا. هاد لا زون هذه هي لا زون فين غادي ندير فين غادي نكري فين غادي نرسم لو شيما الكترونيك اللي غادي نحتاجو. بطبيعة الحال على حسب لو شيما ديالك غادي تشوف كاين بيبليوتيك تو فا اوتيليزي. في هاد لو شيما اللي عندنا في البي دي اف غادي نحتاجو لا بيبليوتيك اللي فيها لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل
وغادي نحتاجو لي بيبليوتيك دو باز يعني اللي فيها لي ريزيستونس et les condensateurs. Donc je clique sur ce composant اللي داير بحال السيركوي انتيغري. اما غادي نكليكي هنا اولا غادي نمشي ل place وندير part. فوالا فاش غادي نوض على هادي بطبيعة الحال غادي يعطيني لو شوا ديال لي كومبوزون. جو في شوازير لي كومبوزون ا utiliser. هنايا غادي نقلب على لا بيبليوتيك اللي فيها لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. بطبيعة الحال راه كنا انستاليناها المرة اللي فاتت. إلا كانت في هادو سي بون، ما كانتش خصني نمشي نقلب عليها فين. فوالا نمشي نقلب عليها ندير هكا ليبراري ونمشي لهنايا كنقلب على انستال library from a file. الوغ فاش غادي نمشي لهاد الفايل غادي نقلب على لا بيبليوتيك اللي كنا سميناها امبليفير. راه عندكم بطبيعة الحال في الاخر هي اللي عطيتكم في اليو اس بي. دونك غادي تلقاوها في داك المينرال، ما كاينش في هادو. دونك غتلقاوها في داك المينرال اللي عطيتكم ودخلوا يعني غادي فوزالي la décompresser. Vous allez la décompresser et chercher la bibliothèque اللي فيها les amplificateurs opérationnels. double clic عليها ولا ouvrir. دونك غادي تبقى عندك ودير لها install. فوالا ودير fermer. سي بون. دونك بالنسبه لي انايا بيسك هاد لا بيبليوتيك ني با انستالي مانتنون خصني عاد نجيبها. غادي ندير واحد يعني نعطيكم اون ديمونستراسيون باش غادي تدخلوا لي شيما ديالكم. دونك انا supposons que je veux travailler avec des transistors par exemple. غادي ندير نكليك على لي بيبليوتيك نختار ان ترانزستور دو تيب دوني. فوالا جو لو بلاس في هاد لا زون ريزيرفي لي تراساج ونمشي نجيب مثلا لي ريزيستونس غادي نلقاهم بطبيعة الحال في هاد الديفايس. الوغ هنايا غادي ندير ريزيستونس. فوالا ريزيستونس غادي يعطيني واش ريزيستونس فاريابل اللي فيها ادج 1 ادج 2 انسي دي سويت، اولا غادي ناخذ غير ريزيستونس عادية بحال هادي. صافي دونك غناخذ ريزيستونس عادية بحال هادي باش ندورها يعني باش تجيني واقفة. غادي ندير هاد دوبل كليك دوبل كليك سور لو كومبوزون. كندير شحال من دوغري بغيت ندور. دونك غندور 90 دوغري باش تجيني هاد الريزيستونس واقفة اي جو لا بلاس في هاد لا زون مثلا اللي هي هنايا. داكوغ فوالا je vais rechercher une autre résistance de la même nature ou d'une autre nature différente. Je double-clique, ناخدها نحطها هنا. داكوغ وناخد واحد لا ريزيستونس اخرى نحطها مثلا كيلكو با ار او مثلا بغيت نصايب ار او. دونك غادي نحطها هنا. سي بون. ملي نبغي نطلق لو كومبوزون ملي نبغي نمسح لو كومبوزون كندير بوطون دروا je double-clique à une rotation de 90 degrés. Je positionne mon composant et je réalise la liaison. دابا هادشي انا حطيت لي كومبوزون اللي بغيت. انا ليكزامبل ديال واحد المونتاج اللي معروف بزاف اللي جا خدمتو به اللي هو مونتاج امبليفيكاتور. دونك بحال بغيت ندير fixation d'un point de fonctionnement quelconque. صافي دونك موراها غادي ندير الوايرين. شنو هي الوايرين؟ سيتادير كنليي بدوك لي فيل ما بين الكومبوزون. ها درت لا ليزون وحده، ها لا ليزون الثانيه، لا ليزون الثالثه انسي دو سويت. دونك انا ساليت هاد لي ليزون هذا مع هذا بغيت نليوهم لدو سورس ديفيرونت اولا لون سورس. دونك سا جو في لو فوار بار لا سويت. دونك غادي ندير جو في بلاسي يعني لا سورس مع لا ماس. دونك ها لا سورس عندي هنايا، لا ماس عندي هنايا جي ان تي، وها لا سورس في سي سي باغ اكزومبل هي عندي هنا. دونك انا غادي نجبد في سي سي نحطها هنا وغادي نجبد لا ماس بلوتو لا ماس راه عندكم هنا فوالا ونحطها هنا. سي بون. دونك اي الوايرين je vais tracer à nouveau et je ferme et bien sûr je vais lier هذيك la résistance RB بالنسبة لكم نتوما مع la source اللي هي VCC. d'accord et j'ajoute الوايرين ما بين VCC وما بين هاد البوان هذا. صافي كتسمى دابا
جو ميكسكوز، خصني نسوبريمي هذا، ندير كلير أولا ديليت، فوالا ديليت ديرها غير من الكلافي. ألوغ موراها ندير الوايرين ما بين هاد البوان وما بين هاد البوان، صافي أنا درت لا ليزون. دونك سي مانتنون مون شيما فونكسيون. بطبيعة الحال كتبقى لي لا فاز سويفونت هي ديال لي فالور نتاع لي ريزيستونس. غادي ندير دوبل كليك وندخل لا فالور دو لا ريزيستونس. شوف هادي غير ليطاب الأولى ديال لانسيرسيون دي شيما، نترينيو على هادي مزيان وموراها بطبيعة الحال غادي نفوتو ليطاب اسونسيال اللي هي لا سيميلاسيون تاع هاد المونتاج، نسيموليه باش نخرجو لي سينيو دونطري دو سورتي انسي دو سويت، وموراها كيفاش غادي نرياليزي لو تيبون. هذاك هو لوبجيكتيف ديالنا الاخر، كيفاش غادي ننطلق من هذا الشيما سامبل ونصايب واحد لو تيبون اللي غادي يكون بيان سور غادي يترجم H, une carte électronique que vous allez utiliser bien sûr في la vie professionnelle ainsi de suite. سي بون دونك نتمنى ان هاد شويه ديال التوتو غادي تكونوا استفدتوا منه. غادي نزيد لا فيديو الثانيه ان شاء الله، يعني فاش غادي تشوفوا هذه وتعاودوا تبراتيكوها. نزيد لا فيديو الثانيه نتاع لي شيما لا سيكسيون دي شيما ونتاع لاجو نتاع لي بيبليوتيك، بيسك راه خصني نجيبها من لو دوسيي كو جو دوا ديكومبريسي. وموراها بطبيعة الحال نديرو ان شاء الله ان اسي على البي سي بي كومون لو رياليزي براتيكمون. داكوغ دونك نتمنى ان هذا الفيديو هذا تكونوا استفدتوا منه مزيان. اي بون شونس. واللي عنده شي كاستيون ما تنساوش عندكم الواتساب ديالي، عندكم ليميل، vous pouvez me contacter. مرحبا، يلا السلام عليكم.